السلام عليكم. اليوم مقطع ماينكرافت شباب. اليوم جايب لكم اخر تحديث للعبة ماينكرافت اللي هو 1.20.80. طبعا قبل لا نبدأ بالمقطع، لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة على مود يوصلك كل شي جديد، وبس خلينا نبدأ بالفيديو. طبعا بعد التحديث انحلت اغلب المشاكل اللي حكينا عنها بمقطعنا اللي راح، واهمها مشاكل الانتقال انحلت بكل انواعها. بهذا التحديث ضافوا حيوان جديد اسمه المدرع او ال armadillo، تلقونه بالسافانا او الاراضي الوعرة، ماشي. كائن مسالم عنده 12 health، ما يعادل 6 قلوب، يتكاثر بعيون ال spider. هذا المدرع ينزل ما بين كل 5 الى 10 دقائق قطعة اسمها ال armadillo او ال armadillo suit، او تقدر تمسح ال armadillo بالفراشة وراح يطيح لك القطعة بسرعة، وهم الفراشة يعني حتنكسر بسرعة، واللي من عندها راح نقدر نصنع درع للذئاب اللي راح ينطي حماية للذئب بمقدار 11 armor، نفس درع الحصان diamond تقريبا. ايضا تقدر تلون الدرع الخاص بالكلاب، يعني نفس الطريقة اللي تلون بها الدروع الجلدية بدون اي اختلاف. وهم ضافوا ثمان انواع من الذئاب غير الابيض القديم يعني. ونبدأ بالكلب العادي اللي راح يترسبن ب biome ال taiga. ثانيا ال woods wolf اللي راح نلقاه بكثرة لأن حيترسبن ب biome ال forest. ثالثا ال Asian wolf ويترسبن ب biome ال snowy taiga. رابعا ال striped wolf اللي راح يترسبن ب biome ال badlands. خامسا ال rusty wolf ويترسبن ب biome ال jungle. سادسا ال gistant wolf ويترسبن ب biome old growth spruce taiga. سابعا ال black wolf ويترسبن ب biome ال old growth pine taiga. ثامنا ال spotted wolf ويترسبن ببويمات السافانا. تاسعا ال snowy wolf ويترسبن في بويمات ال grove وهو أندرهم. وبس والله وصلنا لنهاية المقطع، أتمنى يعجبكم. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل شي جديد. رابط سيرفرنا بالديسكورد بالوصف.